crops and livestock, to cleanse ourselves and keep ourselves healthy, to stimulate ideas for products and to transport those products. The water cycle helps us understand ourselves and remind us that our own life also works in cycles. However, if you abuse water, if you don't take care of it and preserve it, we'll end up destroying ourselves. We need the rainforests and the swamplands and the open rivers and the lakes and the iceberg and the snowtops. We need the water in all its natural forms, just like how other living things need water too. And so we students of the Sunday School would like to call you Mak, Rawahu Imam Ahmad. شيء حي كان من نبات أو إنسان كل شيء حي كان من نبات أو إنسان كل طير في الأجواء كل شيء تحت الماء كل طير في الأجواء كل شيء تحت الماء ربنا قد جلونا من مياه قد سوى من مياه قد سوى هل رأيت البحر يثور هل رأيت النهر يسير هل رأيت البحر يثور هل رأيت النهر إن أسراب الأسماء تحت هذا الماء مدى منها زرع ونبات منه قد راحت تقتات منه قد راحت تقتات كل شيء حي كان من نبات أو إنسان كل طير في الأجواء كل شيء تحت الماء كل طير في الأجواء كل شيء تحت الماء ربنا قد جلونا من مياه قد سوى من مياه قد سوى في البحار وفي الأنهار في العيون وفي الآبار في البحار وفي الأنهار في العيون وفي الآبار روعة حسن وجمال بل حياة للإنسان بل له بدرها الرحمن بل حياة لشيء حي كان من نبات أو إنسان كل شيء حي كان من نبات أو إنسان كل طير في الأجواء كل شيء تحت الماء كل طير في الأجواء كل شيء تحت الماء ربنا قد جلونا من مياه قد سوى من مياه قد سوى حينما نعطش بالماء نرتوي فالماء شفاء حينما نعطش بالماء نرتوي فالماء شفاء لو جرى فوق الصحراء أصبحت أرضا خضراء لو جرى فوق ربنا الحق المعبود كل شيء حي كان من نبات أو إنسان كل شيء حي كان من نبات أو إنسان كل طير في الأجواء كل شيء تحت الماء كل طير في الأجواء كل شيء تحت الماء ربنا قد جلونا من مياه قد سوى من مياه قد سوى شكرا جزيلا